سلام، معكم طبخ رنا. اليوم غنوجد معكم الاكلة المفضلة ديالي اللي هي tacos poulet. صراحة كيجي اكثر من رائع فحال ديال المحلات الكبرى. جربوه على حسابي. هنايا خديت الدجاج ديالي قطعته رقيق، زدت عليه بيضة وحده، 4 معالق كبار ديال الحليب، رشه ديال الملح، رشه ديال الابزار، وخليوه يرقد نص ساعة. هنايا الخليط ديالي اللي غندوز فيه الدجاج عندي فيه زلافه ديال الدقيق، شوية ديال الملح، شوية ديال الابزار، شوية ديال الفلفل الاحمر، وشوية ديال الثوم بودره، رملتهم بشوية ديال الحليب. دوزوا الدجاج ديالكم في هذا الخليط وما تقليوه عادي. هنا كناخذوا الخبز ديال الطاكوس ديالنا، دهنوه باي صوص كتحبوها، اي صوص بغيتوها، اندلس، بيغي، باربيكيو، اي صوص كتفضلوها ديروها وصافي. من بعد كندهنوا هذا الخبز ديالنا، وهذه هي النتيجة ديال الدجاج ديالنا. صراحة كيجي اكثر من رائع، لذيذ لذيذ بزاف ومقرمش، كيجي طايب من داخل. كنقطعوا الدجاج ديالنا وكنديروه فوق les sauces، وكنديروا القطع ديال الجبن والبطاطا، وكنشدوا الطاكوس ديالنا، وهذه هي النتيجة الاخيرة. صراحة كيجي.